السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد. أنا كتير آسفة لأنه صوتي اليوم عن جد أنا كتير مريضة، بس قلت خليني أعملكم فيديو جديد لهذا ال website لأنه أنا حبيت إنه أتفرج على هذا المسلسل. ما بعرف لو بتعرفوه أو لا، أنت من أحب. عن جد كتير حلو. لو بدكم فيني أعملكم فيديو أعطيكم كل شي عليه، أعملكم review عليه. فما لقيت website ما فيه ads، يعني ما فيه اشهارات واعلانات، بس لقيت هذا ال website اسمه قصة عشق. okay، بس هو ما قصة عشق الحقيقي. بس لما بتكتبوا في الجوجل بدكم تكتبوا w.eseeq.online. طبعا رح احط لكم الرابط تبع ال website، sorry، الرابط تبع ال website في ال description، بس كمان رح احطه في اول comment. عن جد كتير سهل، كتير حلو، وما في كتير ما في اعلانات اصلا. يعني مثلا خليني I don't know اكبس على اي شيء، يعني oops انا كبست بطريقه غلط. يعني ما في اعلانات هون، بس لما بتنزلوا على الفيديو بيطلع لكم الفيديو اللي راح تتفرجوا عليه. هون راح تلاقوا اعلان او اثنين بس، يعني هذا اول اعلان بس هيك. okay، يعني عن جد كتير حلو لانه انا مليت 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 من الاعلانات، و I think انتو مثلي كمان، لانه لو دخلتوا على هذا الفيديو ف هيك شيء. okay، في هذا ال website رح تلاقوا كتير مسلسلات، بس اللي اكثرها مسلسلات تركية، لانه I think ال website جديد فما رح تلاقوا كل شيء. بس في كمان مسلسلات رمضان 2026. انا ما حبيته ليل، ما بعرف لو حبيتوه او لا، ما اعطيته فرصة كاملة. فلو بدكم اعملكم review عنه فيني اعملكم review كمان. ما تفرجت على الفرنساوي honestly، بس لو بدكم اعملكم review. اوه، كمان في The Voice Kids. okay، انا والله ما تفرجت عليه، ما بعرف، maybe رح اتفرج على الحلقات هون. و again لو بدكم review قولوا لي في ال comments وفينا نتفرج مع بعض اصلا. فبس لهون حبيت فرجيكم هذا ال website. كتير رح يكون الفيديو قصير. مثل ما قلت لكم رح احط كل شيء في ال description، فلا تاكلوا هم، يعني لا تكتبوا ولا شيء هون، بس انا رح احط لكم الرابط. وبس هيك، يلا bye bye.